سيدنا عمرها 85 سنة. لا حول ولا قوة إلا بالله. أنا أخوك، أنا ابنك بعون الله. هاي لقوم سيدنا عمرها 85 سنة معتقلة. هذا أخوها معنا، ما سهل معنا. سوينا تاخذ على المشتهى تقول لنا بدي احطها تحت العنايه بالمشتهى. معك هنا كلياتنا ولادك. ان شاء الله. ان شاء الله. هذا شو هذا؟ هذا شو هذا؟ وهذا انا ابنك ابنك معك ابنك محمد تروح معهم؟ ها؟ ان شاء الله. لا اله الا الله. اللي بيدخلوه على المستشفى. صيح يا مصيح. يطلع بعدين. يا الله. يلا في حدا هذا جوا شوف. عطوله يا شباب. اضرب. افتح فتحه قويه. في صوت يا شباب. في صوت يا شباب. بس يا شباب. صوت يا شباب. اسمع. في صوت جوا. طيب. في حدا. اضرب يلا تابع ضرب. افتح طريق. هو شو في هون؟ تعبان. شو هذا الباب اللي هون؟ العالم ضل من جوا. لا هيك العالم تحت صار.